هلا وكل الهلا بيكم. اهلا وسهلا. صباح الخير خويا. هلا خويا، هلا بعد اخوك. صباح الخير عمي. هلا بعد عمك. يما نشف ريجي. ابويا حوري. ها ابويا. بعد ابوك ابويا glass ماي لعمتك. ان شاء الله ابويا. بعد ابوك حزبي حزبي. انا شبيدي قلت بنت خالي وتي ببيتنا. اوه يا المية، ايش اقول عليك يا المية؟ فحطيتنا وشلعت قلبك. يما فحطيتك؟ شو انت بالليل ها تعانين من رجليك والصبح هيك ما بي امشي وانا تعبان، شو هسه شردت الغزال ما الحق بيك. شرد شنو؟ بنت خالي شنو؟ شنو السالفة؟ المير المير اذا ما شارده شحطت المنقاش بعينه وطلعت عيني. هلا عمي، شلونك؟ هلا عمي، شلونك؟ زين. هي هاي تحط منها. تفضل يما. نمر، الله يساعدك فيه، شلونك؟ هلا اخويا، وين السلام انا؟ هلا بيك. يما. سامحيني. نعم، سامح الله اخويا. صبحت الله بالخير. هلا بالخير. اقول ابويا، خاطر شيء؟ لا ابويا، بعد كبدي بس الشايات هاي. لا اخويا لا اخويا، اليوم شربتنا شاي ما هو مشيوب. يا هي. اخوي هلا بيك، هلا. زوده انت معصب علي، على مطشر على مبدع، بس حاجوني. خوي. ها اخوي. رحنا البيت اخوي، رحنا الزوجة، قعدنا يم زوجي، قلت انا بنيت اخوي ولا ميانة عليها. طبعا. خوي مشيت حاكيتها وخطبتها لولادي خادمة كني. اي اي، يستاهل هاي الخدمة، الله يحفظك بعد عمك. ويا وهي ايش لعبت فيني؟ ها. خويا ما كان هاي زويده الضالة عند اهلها، ما حد يدق الباب. لا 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 اخوي، لا تحكي هذا الحكي. يما ارجوك يما، رحم الله والديك. أنت أرجوك اسكت. لا تحكين على زوجي. المهم. انا احب شجاعتها واحب نجابتها وبنت خالي واحطها على راسي. كفو كفو كفو. خوي. ها اخوي. خويا لعبت بيني، روح خويا سوت بيني شاهيتي. شو اخوك ما تعرفيني؟ لا. هاي طقتها وهاي ذبتها. اخويا قلت انا بنيت اخوي وتي ببيتي وما اريد الغريبة، ها. ايه. قلت انا بيها شي اخوي. حق لا والله حق. خالي خالي والله عايب. لا الميت. على حتى ما تاخذك. خالي والله هاي عايب. سوالفك انا مكسرة. خالي والله عايب. وجه شبيه تيشيرتي غبرة. لا. وجهه غبر، ها عيون صغار. لا والله. حليق عريض. يا. ايش ما شو هالمعدل ومكمل ما نشاقون. لا، لا. اطلع ويا طرة الفجر وسلام الشمس. عافية بعد ابوك بعد ابوك. شمالهن النسوان ما يرضن بيه. مو ما يرضى بك يا ابوي. النوب بتخالي بتخالي. انت خاله. انا كل الهدف مال الخوه ويا عوده ويا يوده، خوتهم بعد ما ردتها خوه السود. لا لا، هم اخوانك الاولين تاليين يا بعد كبدي. ابوي هي الخطبة مرة واحدة، لا مرة مرتين ثلاث حتى 10 مرات. اي خويا اي. انا اودي على عوده ويوده وحاكيهم، ها، واعطيكم الجواب التمام. ان شاء الله. وعلى خلوها انا اروح لك فدوه هذا الحكي. يا حكي هذا الحكي. انت ولا كسرتش مالك الساعة تطيح ايش بيك؟ هذا الحكي. ما هي صافية، هاي الخشبة هاي صافية. هذا الحكي المعدل والمكمل. اي. شاتش ما تعصبت علي لا بالدرب. ماكو تعصب، ما تعصبون، ما تعاركون، ما تصيحون بالشوارع، عيب علينا، عندنا سمعه. والله اخوي فقير. هو يخليها علي وان شاء الله خلصانه السالفة. والله والديك. اي تفاعلوا بالخير تجدوا. ان شاء الله اخوي. اي بعد اخوك. نعم. انا ما اريد الصايحان.